يا اخواني الاخوات اللي كيتفرجوا فينا في التيك توك، في الانستغرام، في فيسبوك، ما تنساش واحد j'aime، واحد follow الا كان تيعجبكم المحتوى ديالنا. يا اللهم يسر. اخوان، السلام عليكم. عندنا واحد مرسيدس 220 موتور 651 فيه واحد ال fuite الماء. هانتوما la trace ديال الماء هو، ها هي الشاك مقطع، هاد الدوريتا هادي منين؟ هاهي شتيها، ها هي. باش نجيبو هاد ال morceau هذا، نجيبوه من la vraie d'origine ديال المرسيدس ونركبوه ان شاء الله. يا اللهم يسر. هيا راه جبناها من la vraie d'origine، هاي كما كتشوفوا، ها هو ال référence ديال المرسيدس، ها مرسيدس موتور 651، ها هي A 651، هو هذا الموتور ديالها A 651. القديمة ديالو، ها هي القديمة ديالو، منين مضروبه، منين هي، ها هي شتيها مضروبة منين هي. غنركبوها ان شاء الله. شي هي فين تركب؟ هي تركب هنا فين كتركب. المهم طبعا لكم التصويره ديالها، راه حيدتها من واحد البياسه باقية جديدة ديال المرسيدس كما كتشوفوا معايا في الفيديو، هي هادي. وغادي نركبوا ان شاء الله دابا هاد الدوريتون، نديرو en marche، نسايو. المهم الاخوان، دابا درنا en marche باش نتيستيو ال fuite. الا تعجبكم المحتوى ما تنساوش واحد ال j'aime و partage و follow ال page ديالنا. المهم ها هو غنزل لكم ال fuite فين كان عندنا قبيل، ها هو كان عندنا هنايا ال fuite، ها ما بقاش الحمد لله. احنا دابا كي قلت لكم الموتور هو en marche، ها هو البلاصة اخرى مزيانه. ها la trace القديم ديال ال fuite ها هو كما كتشوفوا، هاد الطوموبيل ها هو الشيء هذا هو la trace القديم، غادي نمسحو. المهم ان شاء الله راه يسرنا، عجبنا ديال d'origine، ها هي ديال المرسيدس، ها هي كما كتشوف. يلا اللهم يسر.